بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل ما نبدأ كلامنا اعمل لايك للفيديو واعمل اشتراك في القناة عشان نقدر نوصل لأكبر عدد ونقدر نعمل فيديوهات جديدة إن شاء الله وتقدر تستفاد منها. هنتكلم النهاردة عن الشلن الورقي وأسعاره وجميع إصداراته وإيه الغالي فيه وإيه النسخة الرخيصة اللي فيه وإيه أعلى حاجة فيه وكل الكلام ده. تابع معايا الفيديو. نشوف الأول الشلن الورقي. أدي الشلن أهو، ده صورته، ده صورة الشلن أهي قدامك أهي. شوف الظهر بتاعه أهو، ده الظهر بتاعه أهو، مكتوب عليه جمهورية مصر العربية ومكتوب 5 قروش أهي. ادي جمهورية مصر العربية ومكتوب 5 قروش، وده طبعا وزير المالية ومحافظ البنك اهو. ده شكل تاني برضو اهو، برضو نفس دي نسخة ودي نسخة، دي نسخة بس دي برضو ايه مكتوب عليها جمهورية مصر العربية، وده محافظ تاني، ده علي لطفي، وده طبعا مدحت حسنين. طيب نتكلم بقى عن الأسعار. ركز في الكلام اللي أنا هقوله وخلي بالك معايا. كل الورق اللي قدامك ده مكتوب عليه جمهورية مصر العربية، مكتوب عليه جمهورية مصر العربية. طيب جمهورية مصر العربية دي سعرها الشلن اللي قدامك ده، وطبعا حالته زيرو اهو، الحالة بتاعته زيرو قدامك اهي. طيب ده سعره كام؟ ده سعره 5 جنيه، 5 جنيه، لا يزيد عن كده ولا يقل عن كده. سعره 5 جنيه، عشان ما تفكرش ان دي حاجة غالية وتقول انا معايا ورقة غالية والكلام ده كله. لا يا باشا، دي سعرها 5 جنيه، بتنباع في كل الاسواق ب5 جنيه. الورقة الواحدة ب5 جنيه. ليه؟ لان النسخ دي كلها موجود منها كتير ومتوفرة معاك ومع التاني ومع التالت وكل الناس معاها منها، موجودة ومتوفرة. النسخة النادرة بقى اللي هقولك عليها دلوقتي. فأي حاجة مكتوب عليها جمهورية مصر العربية دي سعرها 5 جنيه، ما تزيدش عن كده ولا تقل عن كده، وتكون حالة الورقة زيرو زي كده. دي بتعمل 5 جنيه وموجودة في كل الأسواق. لو رحت انت أي سوق، أي سوق للعملات القديمة، بيبيعوا ديت ب5 جنيه، وبنفس الحالة كده الورقة زيرو وبيبيعوها ب5 جنيه. عشان ما تفكرش انك انت معاك كنز يعني ولا حاجة. الكنز بقى اللي هو ايه؟ الورقة اللي انا هقول لك عليها دي الكنز بقى، ودي اللي سعرها غالي وتعمل مبلغ عالي. دي سعرها قلنا 5 جنيه. النسخة بقى اللي هي غالية ومش متوفرة، عشان كده هي غالية، عشان هي مش موجودة. بدل كلمة جمهورية مصر العربية دي، شايف دي مكتوب عليها جمهورية مصر العربية اهي. النسخة الغالية مكتوب عليها الدولة المصرية، يعني تشيل كلمة جمهورية مصر العربية دي ويبقى مكتوب مكانها الدولة المصرية. الدولة المصرية دي اللي سعرها غالي. وبيبقى هنا ايه؟ لو انت ركزت هنا في العلامة المائية بتاعتها، الورقة اللي قدامك دي العلامة المائية بتاعتها الملك توت عنخ آمون. العلامة المائية توت عنخ آمون، ده توت عنخ آمون. الورقة الغالية وبتعمل سعر غالي اللي هي مكتوب عليها الدولة المصرية، الدولة المصرية. وهنا العلامة المائية بتاعتها صورة الملك فاروق اهو. انت لو ركزت هتلاقي ايه؟ العلامة المائية بتاعتها ايه؟ توت عنخ آمون اهو. الورقة الغالية العلامة المائية بتاعتها صورة الملك فاروق، صورة الملك فاروق،
ومكتوب هنا الدولة المصرية، دي سعرها غالي، ممكن الورقة توصل ل10,000 جنيه. لو حالتها زيرو زي ده كده توصل ل10,000 جنيه. لو الورقة زيرو زي دي ومكتوب عليها الدولة المصرية وهنا العلامة المائية صورة الملك فاروق، دي تتباع ب10,000 جنيه. ولو رحت بها أي سوق هيشتروها منك بال10,000، بس تكون حالة الورقة زي دي كده ومكتوب عليها الدولة المصرية. الدولة المصرية. أما اللي قدامك دي قلنا سعرها 5 جنيه، ما تزيدش عن كده. ليه؟ عشان مكتوب عليها جمهورية مصر العربية، مكتوب عليها جمهورية مصر العربية. الغالية اللي هي مكتوب عليها الدولة المصرية، دي سعرها يوصل في حالة الأنصر توصل لغاية 10,000 جنيه. أما لو متقطعة والكلام ده كله أو عليها شخبطة أو الحاجات دي ممكن تعمل 600 جنيه 700 جنيه. كل حاجة على حسب حالتها، على حسب حالتها. في برضو نسخة بس دي برضو مش غالية، مش غالية أوي، دي توصل ل500 جنيه في حالة الأنصر اللي هي مكتوب عليها جمهورية مصر بس. هنا مكتوب جمهورية مصر بس، مفيش كلمة العربية دي. جمهورية مصر دي توصل لغاية 500 جنيه لو الورقة حالتها زيرو. وفي برضو نسخة اللي هي مكتوب عليها الجمهورية العربية المتحدة، دي توصل ل300 جنيه في حالة الزيرو. أما لو حالة أقل تعمل 100 جنيه. كذلك برضو جمهورية مصر دي لو حالة مش زيرو تعمل برضو إيه 200 جنيه 250 جنيه. كل حاجة على حسب حالتها، كل حاجة على حسب حالتها. أما اللي قدامك ده كله ده سعره 5 جنيه، سعره 5 جنيه لأن موجود منه كتير جدا وبينباع في الأسواق بالباكيتات كده ب5 جنيه الورقة. في ناس بقى تيجي تقول لك بقى إيه، أنا معايا الشيلين ده ومكتوب عليه إيه تاريخ 1940 اللي هي تحت دي، اللي هي دي اهي، اللي هي مكتوب ايه 1940 دي 1940 اهي. يقول لك صدرت بمقتضى القانون رقم كذا لسنة 1940. 1940 دي سنة إصدار القانون مش سنة إصدار الورقة. الورقة دي صدرت في السبعينات والثمانينات، في أواخر السبعينات وفي سنة 80. الورقة دي صدرت في سنة 80 مش في سنة 40. سنة 40 ده اللي هو القانون بتاع العمولات، مش إصدار الورقة في 40، إصدار الورقة في الثمانينات. أما سنة 40 ده القانون بتاع العمولات نفسه. فيجي يقول لك ده أنا معايا ورقة من سنة 40. يا باشا مش سنة 40 دي القانون اللي طلع به، ده القانون، ده سنة القانون مش سنة إصدار الورقة. الورقة دي انطبعت في الثمانينات وأواخر السبعينات. أما 1940 ده إصدار القانون. اعمل لايك للفيديو واعمل اشتراك في القناة، انتظرونا في فيديوهات تانية، والسلام عليكم ورحمة الله. كل الورق ده اللي قدامك ده سعره 5 جنيه، ما يزيدش عن كده ولا يقل عن كده.